السلام عليكم اخوان، اهلا وسهلا. حنا وصلنا لابدا السعادره، السعادره اخوان، كتبقوا معنا السعادره. هاد ال chantier ديال مدينة وهنايا كدير طريق عيسى. حنا دابا وصلنا للاربع السعادة، هادو تشوفوا براطو ديال السعادة. كتشوفوا معنا الاخوان، هذه هي البراكه ديال الاربع السعادة، الاربع السعادة ودايزه كذا ونادي كنادي. كتشوفوا معنا، كتشوفوا معنا المنظر كي جميل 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 جدا، جميل جدا منظر. يا سلام، هذه هي روعه نادي كنادي دي جواز. كتشوفوا المنظر شي حاجة على الطبيعة ربيعة، اش كيقول لك الطبيعة ربيعة وديزه كذا نادي كنادي اللوز اللوز وقرقاع. ولكن الاخوان نخلي لكم شي حاجة زوينة، شي حاجة على الطبيعة وتشوفوها cinématique. اخوان سيكم معنا الطبيعة في الفيديو الاستوديو واعر نادي كنادي الاربع السعادره. ولكن اخوان كتشوفوا معنا يا سلام، هي ديال السعادة. السعادة فيها شحال ثمن الاخوان؟ فيها 10 كيلومتر، 10 كيلومتر. ومشيت واحد الليل طالع مزيان زوين زوين بزاف، والحمد لله. هذاك السيد دار الله سبحانه وتعالى، والحمد لله، اللهم لك الحمد الاخوان. ودابا الاخوان احنا هي ها السوق فين هو السوق الاخوان. ودابا راه غادي تشوفوا معنا هاد السوق هذا، وانتم راه غادي تستافدوا معنا شي حاجة روعه، شي حاجة ملاحظة اللوز وقرقع وديز عواسي. ودابا ها السوق، دابا قرب من السوق، السوق نادي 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 وديز كلام وحلي بس. شوفوا معنا السوق هو هذا السوق، هو هذا السوق ديال اللعبة. ودابا اش بقى لينا وغادي نشارككم معكم دابا غير فطير يكون واعر، فطير نعوضو سبيطات بلديين وبليد اتاي، يكون شي حاجة حقيقية ما. بلديين وبليد اتاي. كتشوفوا معنا بيضات بلديين وبليد اتاي، ولكن وخبيزه نادي كنادي اللوز كاكا. حنا دابا في الاربع الساعات دايزه كلام نادي كنادي. من هاد الفيديو هذا راه غادي نحبس الاخوان، استفدت معكم هاد الفيديو هذا على حق وطريقه، وتحية لاي واحد نادي كنادي. كتشوفوا معنا الاربع السعادره. حنايا يلا غادي الفترة ضربنا واحد 10 كيلومتر، خاصنا نعوضو ودايزه كلام باقي العراق. وما تنساوش واحد abonner خوكم نابيروس نابيروس، وغادي يعالج اللوزي كاع ودايز. تحية ليكم.